الحدايق؟ وينهم المواطنين؟ تبليط نبلط لكم، بيوت نفجركم، نسوي لكم فلوس ننطيكم. وينهم المواطنين؟ هلا بكم، هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. إيه صح، الفلوس وما شنو مساعدات، صدق عود؟ ايه سهلة، بس تعطينا صوتك نعطيك ثاني. اعطيكم صوتي؟ ايه. زين شلون وبمن احكي؟ شلون اصيح بعد؟ ما نرويكم، انتوا هيك المواطنين. شلون بعد؟ من اخذ صوتك. بس انت مجرد بس تنتخبنا نعطيك ثاني. انتخبكم على راسي، صدق كذب، انا واهل اليوم كلنا ننتخبكم. عفو العفو. يابا والله وكيل كبير بس عقله صغير، وصغير بس عقله كبير، شلون تريدون البلد يطور؟ السلام عليكم، اكيد عليكم تريد السلام. تنتخبني حلقة 50. ظلوا بهاي سوالفكم. تعال، هاي شبيك؟ فوق من نسوي لك تبليط، زرع شعر، زرع اسنان.